الو هلا شباب، وياكم وادن. طبعا اليوم الفكرة حقيرة كلش، يعني صدق حقيرة. المهم يا شباب، الفيديو يعني راح يطلع بتسجيل صوتي، انا احكي كمتابع لهذا اليوتيوبر واقول له انا احبك وما ادري شنو واتمنى تدعم قناتي وانا جديد باليوتيوب. فشباب، اليوتيوبريه اللي راح تسمعون تسجيل صوتهم اتمنى ما ترحون تحجون عليهم، بالعكس روحوا ادعموهم مو تحجون عليهم، لان صراحة خلينا نكون واقعيين، اغلب اليوتيوبريه ما حد يرد على المتابعين، فعلى الاقل هذول الناس ردت. وبالاخير لا تنسى الاشتراك بالقناه، وصلنا 900 الف جندي، واترككم ويا المقطع. اريوس. الو. ها، شلونك؟ هلا، منو؟ انا متابع لك يعني. شو تريد عزيزي؟ هسه مشغول. بسرعة بسرعه، بس احكي وياك دقيقة. قول. الو. الو، اسمع، قول. انا عندي بديت باليوتيوب دعم؟ ايه. ما اقدر، يلا باي، انا هسه والله مشغول. ليش ما ما اقدر، قلت لك ما اقدر. حبوب ادعمني. ها؟ اقول لك حبوب ادعمني، انا متابعك. رايح، انا مشغول والله، اسف. الو، السلام عليكم. وعليكم السلام حبيبي. كيف الصحة؟ الله يسعدك، تمام حبيبي، وانت كيف حالك؟ انا زين. صوتك بقطع اخي. انا زين. دوم يا رب، تفضل حبيبي. انا انت عندك قناة يوتيوب صح؟ صحيح. انا متابعك ومحتوى حبيبي حلو قلبي. وانا من اشد المعجبين بك صراحة. الله يسعدك حبيبي يا صاحبي. بس يعني انا دائما اعلق وليك واسوي like، بس اي. بس ما ترد على التعليقات يعني ابد، مرة واحدة يمكن رديت عليه وخلاص. شنو قلبي، شو تريد؟ قول انا حاضر، ها حبيبي. عندي بديت انا باليوتيوب اي قلبي. ويعني عندي محتوى حلو جديد. ايه. يعني ما موجود. ايه. ويعني اريد تدعمني يعني. حبيبي، بس الدعم، شوف اعطيني قناتك اشوفها. شوف قلبي، حاليا انا كيوتيوبر فلسطيني ما عندي دخل كثير من اليوتيوب. انا بعتمد حاليا على الاعلانات اللي الاشخاص اللي بيجوا زيك، فانا يعني قلبي اذا بتسمح لي والله هاي الاعلانات يعني بفلوس، الله يسعدك، او شدت ببجي، يعني ما بعرف كيف انت اما مجاني قلبي لا. ليش؟ لانه كثير ناس بتيجي عليه مجاني، يعني الله يسعدك كثير، وانا ما بزبط معي مجاني لانه هاي رزق، ارباح اليوتيوب مش كثير، مش كثير عالية. بس قلبي، بس فهاي الاشياء بفلوس. انا متابعك. قلبي. بس يعني انا متابعك واعلق لك ودائما اسوي like في حبيبي المقاطع. مشكور حبيبي والله، ما شكرك انا من قلبي، بس هي السالفة هيك شنو والله يعني عاد. طيب شوف قناة. شنو محتواك؟ هات اشوف القناة، هات وريني. محتوى- حاسبة انت لو موبايل؟ حاسبة. محتوى ما موجود منه، بس بالمقطع بموبايل لاعب الثاني. هات اشوف، ما في اشكال، هات اشوف. طيب. عراقي انت صح؟ اي صح. تاج راسي. طيب اشترك مرسيدس بقناتي. على الطريق، حاضر. شنو المحتوى الجديد؟ ما ماكو غير مرسيدس على الطريق السريع، ببجي العرب، ببجي مصر، هات تشوف. ايش؟ وين المحتوى؟ يعني الفيديو الاخير شيء جديد يعني ما مطروق باليوتيوب وما حد مسوي مثله. يلا راح اشوف، راح اشوف، خليك. ها شفته؟ حلو حلو صح؟ انت الحلو حبيبي، الفيديو مو حلو. شنو الفكرة يعني؟ انت داخل على واحد قلبي، شنو الفكرة بالفيديو؟ ماكو فكرة، انت داخل على واحد spectator وقاعد بتصور فيه، ايش الفكرة؟ ايش فيه؟ مش فاهم يا عمري. بس صاحبي اخوي. بس هذا يعني لاعب لعبة حلو كان. ماكو، الفيديو كله 7 دقائق ماكو ولا كل واحد. ما هو انت انت ايش فيك؟ ما ادري والله، اصل انت مصور فيديو لاعب، واحد داخل على spectator جاي تصور بيه، الجودة حاشاك نعال، وماكو صوت زين، ومو لعبك، وجايب 2 kill. ها؟ خلاص خلاص. ايش بيك؟ شنو شبيك معود؟ يعني شوي ضجت يعني. ضوجت حبيبي، عادي ضوج قلبي عادي فداك. يعني ليش تضحك عليه؟ عليك انت شبيك؟ يعني هي صح مو حبيبي مو قوي كلش، بس هي يعني كبداية. كبداية. والله يا صاحبي يعني اعتزل يوتيوب. يا قلبي اعتزل، انت صار لك بعدي ايش قد انت بعد؟ انت صار لك بعد يومين تعتزل؟ لا لا، دي فيديوهات قديمة قبل سنة. طب عندك 14. طيب اشتركت؟ قلبي قلبي انا اشتركت، بدي اشترك، بدي اعطيك نصيحة واروح، لانه انا يا والله يا قلبي راسي بوجعني واسناني بوجعه للامانة، اسناني بوجعه. okay. ربعت لك كم شغلة، okay، ربعت لك كم فيديو، ربعت لك كم كلمة، روح ابحث عنه باليوتيوب وتعلم هذا الاشي لسه، تعلم هذا الشيء اللي ربعت لك اياه، راح اعطيك شوية نصائح كتابية. انا طيب رد على تعليقاتي والله يعني. يلا اكتب لك تعليق، تعال اكتب لك تعليق تتدلل حبيبي. ها يلا. ها كفو ضلعي ومع بوسة كمان. يلا ولو مو من قلبك بس ما يخالف. لا من قلبي، ليش ما يكون من قلبي؟ غير انت من متابعيني يعني. الو. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. كيفك اخي؟ الله يسعدك، حياك الله. والله انا يعني تابعك والله صراحة. حبيبي على راسي، الله يسعدك. دائما دائما يعني اكتب تعليقات وكذا، اعمل like. حبيبي بتشرف فيك، على راسي، على راسي. تسلم والله. بس عندي يعني شوي موضوع انا يعني اريد اتكلم معك. خادمك حبيبي، تفضل. حبيبي يعني عندي قناة، بديت يعني باليوتيوب جديد يعني محتوى ما متوفر. شو هو المحتوى اللي مش متوفر؟ يعني هو محتوى ببجي، بس بس اسلوب، يعني اسلوب مختلف عن الباقي. تمام. يعني. تمام. ايوه يعني اتمنى يعني اذا فيك تدعمني وهاي الامور. والله يا صاحبي ما بنعز عليك، بس حاليا وضع القناة عندي منتهي، يعني حتى مشاهداتي منتهية وكذا، حتى أنا بكرة ما عندي فيديو أنزله، عم بدور على محتوى أنزله. عندي لو تشوف مشاهدات القناة منتهية، فأنا مش راح أفيدك، راح أجيب لك مشترك ولا اثنين. فأنا لأنه وضع قناتي فوت وتفرج، يعني وضع القناة منتهي عندي، أنا ما عندي مشاهدات، فكان بودي والله أساعدك، بس أنا فعليا بكرة ما عندي فيديو أنزله، ما عندي فكرة إني أنزله، ولا ما عندي فكرة إني شو بدي أنزل بكرة. طيب يعني خلي الفكرة دعم قناتي. لا ما هو كيف انزل فيديو دعم قناة؟ يعني مش هذا المحتوى او الموضوع اللي واحد ممكن يطرحه للناس، انه هذا مش محتوى. خذ نصيحة مني، لا تدور دعم، نصيحة مني اتعب على محتواك والناس هي بتجيك. طيب تشوف، لانه الناس تشوف قناتي انا يعني محتواي قلت لك يعني في بشوف قناتك، ما عندك مشكلة، ما عندي مشكلة يا صاحبي. هاي انا بتربطني علاقات مع كل ال YouTuber يا صاحبي. اقول لك شغلة، انا واحد من الناس عندي علاقات مع كل ال YouTubers، بياتي ولا بيكاتشو ولا ابو خليل، كلهم الناس بعرفهم، بس ما بروح بطلب دعم من حدا لانه على الفاضي يا صديقي العزيز. بدك تتعب تتعب انت على محتوى انت اشتغل عليه والناس تجيك وتعرفك من خلاله، اما تشتغل على محتوى والناس حدا يدعمك فهذا على الفاضي، حتجيك ناس عبارة عن ارقام وما تحضرك. فانت اتعب واشتغل على محتواك والناس بتجيك يا صاحبي. يعني هاي يعني نصيحة مني لك، انا اللي بقول لك اياها. يعني مشتركين 14. اتعب على محتواك، ما في حدا وصل بالساهل وما حدا بوصل بسهولة. وثانيا المجال اللي احنا فيه بدك تتعب. وثالثا انا وضع قناتي بنتهي، فما حفيدك بشيء، ما حفيدك، ما حفيدك انا اذا انا مشاهداتي منتهية. طيب توسط لي، فيك تتوسط لي يعني من لا والله يا قلبي ما بقدر احط حالي مع موقف زي هيك، يعني اذا انا لنفسي ما طلبت اروح اطلب الغير، فيعني هذا الموضوع. ومحتوى قناتك ما فيها شيء، يعني اسطنبول ما اسطنبول ومرسيدس على طريق السريع، فيديو واحد ببجي موبايل. فانت اي الفيديو الاخير يعني ببجي موبايل هو مش فيديو واحد هو اللي راح يفرق معك، بدك تنزل 100 فيديو ولا تنزل محتوى عشان الناس توصل للناس. بدك تنزل محتوى بهالطريقة ما راح توصل ولا الناس راح تعرفك، فاشتغل على محتواك وتعب على محتواك. اما بهالطريقة هاي ما حدا حيتابعك. طيب انت شفت يعني الفيديو اللي مش آخر مش فيديو؟ فيديو واحد، هو مش فيديو واحد، هو يعني مش فيديو واحد اللي راح يوصلك. في مونتاج يعني. استمر فيه صديقي، استمر فيه.